تعمل هيك بدون إذن بتيجي؟ لأنه أنا قاعد بصلح في ورق. شو هاي؟ أساعدكم في المطاعم ولا شو بتسوي يا أختي؟ والله قاعد بقرا عشان اليوم علينا امتحان. طيب قريت ايش والناس نايمين عشان اليوم ما علناش امتحان. قبلنا علينا امتحان، أنا قاعد بالدراجة عشان الحين نجيب. كمان ارمي بلا هبل. هذا صارك ببصلك اياه بتعشري في الامتحان. انت بنت صغيرة واحنا في لجنة الامتحان، لا تشوفنا المس بنغش من بعض. يا اختي والله اذا ما بتغشينا في الامتحان والله خلي وجهك يلزق في الحيط. يا حبيبتي انا بقرا وبتعب، كمان اغششك في الامتحان عشان تجيب علامة مسكرة؟ طب خلص بدي اغششك. يلا يا بنات هلا اجى موعد الاختبار. خذ هاي ورقتك يا امل حلي، وهات هات هات يا امل هات، ويلا حلوا يلا حلوا. هاي بحسب لكم على الوقت واجي اسحب منكم الاغراض. يلا. طيب هاي 1 ضرب 2 يساوي 2، 2 ضرب 2 4، 4. شو هذه؟ 1 ضرب 2. كفي يا بنات، سامع صوتكم، كفي كفي دوشة في لجنة الامتحان، بدنا هدوء. يلا حلوا. يلا انتوا خلصوا كل شيء، يلا يلا قولي لي عشان دلك هذا شعرك، يلا بسرعة، يلا زعيني ورقة، يلا اختبري فيها الامتحان. طيب هاي بدك تقري كده. هات يلا بسرعة اكتب بسرعة. يلا خذي خذي. هات هات، اوعى تقولي للمس انه عملتي لي ورقة، اوعى والله بكسر. يلا يا بنات يلا يلا يلا. يلا. انت بنت صغيرة وكانت بتغش في لجنة الامتحان، شو هاللي معك الورقة؟ ولا شيء، ورقة ورقة. طيب طيب هلا بدي اشوف مين اكثر وحدة تجيب مع تجيب فيكم المرتبة الأولى في هذه الامتحان. يلا يلا. ايه والله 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 ورقة أمل ولان نفس بعض وكليتهم صح. ابصر يكونوا غشات من بعض. لا لا ممكن ما يكوننش، لأن أنا ما شفتهنش. بدي أصلحهن وأشوف مين أكثر وحدة تاخذ علامة. والله نكتب عليها لان عشان الناس ايش؟ عشان الناس تحكي ليه انا غش من امل. هي امل جايبة علامة كاملة 10 من 10. اشوف لانا هلا كم جايبة. ماس خد يا ماس. ما بصير يا امل هيك بدون اذن تيجي، لان انا قاعد بصلح في الورق. شو هاي؟ هاي لا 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 ولا اتي يا امل؟ لقيتها هين. وين تحت الطاولة؟ لا هين هين. عندها؟ شو مسوي هنا كمان انت كمان؟ والله يا أبلة عشان هيك جايبة علامة كاملة يا لانا. طب والله يا أبلة هذه الورقة إلي. طيب طيب يا لانا، غشاشة انت يا لانا طلعتي. راح اخصم لك وانا هتطلع فرصة وانت لا. يلا يلا يا أمل، دور موعد الفرصة. يلا روحي اطلعي وانت ضلك هون. يلا هاي خصم للانا، ها 0. ليش يا أبلة كأنها مبرشمة؟ نعم. خذي شوف هذا الجوال. فرجيني. أمل كاينة بتغش؟ أنا وهاي كاينة ورقة أمل؟ ومين كتب عليها معناته لانا أحمد؟ هي هاي شوفي هاي. والله وهي بتكتب. والله يا أمل غير أوريك. أنا هلا يا أبلة، أنا هلا بدي أتكلم معاها كلمتين وما تزعلي، ماشي؟ خلص أنت راح أحط لك 10 وهي 0، لأنه مبين عليها كسولة في الاختبار. شو هاد يا أمل الصور اللي شفتن عنك؟ شو يلا طلعي. من غشاني يا أمل فليس منا. وش انت شو مسوية في حياتك؟ ليه بطلت تدرسي؟ وانت صغيرة كنت أشطر من هيك. طب خلص السنة تاني مرة بديش أغش، أنا غلطانة لما غشيت. ماشي، انتو guys لا تنسوا ال like والاشتراك وال subscribe عشان يوصلكم كل حاجة فيديوهاتنا اللي بننزلها. وانتو كمان ما تغشوا، بتمنى تجيبوا علامات مسكرة وحلوين وتعجبكم، واحضروا فيديوهاتنا القادمة. بحبكم كتير. يلا bye.